السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. بمناسبة عيد الكبير انا تنتقدم لكم باحر التهاني وكنقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم وعلينا وعلى الجميع بالصحة والسلامة وبطولة العمر ويبعد علينا الشر الانسان. هنا كما تتشوفوا هذا السوق ديال العيد، لكن انا بغيت نشارك معكم اجواء العيد من بعد 5 سنين ديال الغياب، بما انني كنت مشيت خرجت على برا و5 سنين ما دخلتش البلاد. كان اول عام غادي ندخل فيه هو 2024، فبغيت نشارك معكم هذوك الاجواء لانهم جات المناسبة او شاءت الاقدار ان دوك les vidéos اللي كانوا عندي souvenirs، بما انني هذا العام انا ما كايناش مع دارنا، قلت علاش لا ما نشاركهمش لان هذه اصلا هي المناسبه. لكن هنايا كما تشوفوا السوق نتاع الكباش، هذا السوق هذا راه هو تاع هذا العام قبل من العيد بيومين ولا 3 ايام. كان الاخ ديالي هو اللي مشى شرا الحولي من السوق، وقلت ليه عافاك الا ما دير ليا شي صور ليا شويه، قال لي واخا، وفعلا فاش مشى صور وصيفطهم ليا. اللي كما تشوفوا تبارك الله ما شاء الله الكباش راه غالي par rapport شنو قال لي خويا، par rapport شنو كنشوفو في السوشيال ميديا والناس اللي كيعاودوا، زعما vraiment الدرويش ليه الله. وانا انا صراحة ما كنفهمش في هذا الشيء، ولكن كنسمع بزاف بانه الشناقه هما اللي كيغليو، فالله يهديهم والله يكون مع الناس اللي ما عيدوش، وكما كنقولوا داز، الله يجيب غير الصحة والسلامه. ايوا هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه الكبيشات غير صغيورين، 50,000، 60,000، 70,000، غير صغيورين. انا فاش كنت صغيرة كنت نعقل زعما 50 و60 70، بعدا 60 و70 و80 راه كتجيب لك كما كنقولوا حنايا نيت عاود. دابا راه هي المشيشات. انا كنتفرج في اليوتيوب كنشوف زعما الناس اللي دايرين chaîne YouTube وطالعه لهم وداكشي، والله الا اللي شارين داكشي غير صغير وكرين تتسمعي 60 70 80، كتبقاي كتقولي واش هادو ناس كيهضروا بصح واش ولا واقع شي حاجة ماشي هي هادي، والله يجيب السلامه. كي قلت لكم البنات بغيت نشارك معكم صراحة الفرحه، كانت واحد الفرحة كبيرة كبيره. كنت اول مرة كندخل انا وبنتي للمغرب، اول مرة والديا كيشوفوا بنيتي، واول مرة انا كنشوفهم من بعد واحد الغياب ديال 5 سنوات. ولا لا يفرق شي حد على والديه، surtout الوالدين، حيت الوالدين هما الاهم وهما الاساس في الحياة كلها هي، لانه حنا كيتسحب لنا واش في الحياة كنظنوا حنا بانه راه بزاف الناس في حياتنا لا حتى هما مهمين، ولكن الايام كتخليك حتى كتوريك انه راه ما كاينش شي حد اهم من والديك فقط. كل شيء يعوض الا الوالدين، الوالدين هما اللي ما تيتعوضوش. ايوا لالا قلت لك كانت الصراحه اجواء زوينه، وكانت جات واحد خالتي حتى هي كانت عيدات معانا، وكنت درت لبنتي ديك العادة تاع ديك الشحمه فاش كنحيدها من الخروف كنديرها على ظهرنا. انا الصراحة بحكم انني كنت انا البنت الوحيدة عند والديا، كانت ماما مسكينه ديما كتجي لي هذوك العادات والتقاليد، وكان صراحة داكشي كيجيك ليه الحنين وكتفكري بعض لدرجة انه بعض المرات ملي كنتفكر والله الدموع ديالي كينزلوا بلا ما كنحس. حتى انا درت لبنتي هذيك العادة نتاع الشحمه في دارها، وخا مسكينه ما عرفاتش، كتقول لي ماما زعما اش هادشي اش هادشي، كنقول لها اسكتي اسكتي خليني ندير لك، اسكتي خلي المهم ندير لك وصافي. وكانت العائلة الصغيرة فقط، كنا مجموعين وكنا فرحانين وكنا داك العيد صراحة جا ربي جاب لي هذيك المشية في هذيك الوقيته في ديك المناسبه، فاجأ عليا بزاف د الضغوطات، كانوا عندي في قلبي بزاف د الحوايج الله يفاجئها. وجه وجه. فرحانة، كانوا فرحانين بزاف بأن وكان واحد زوين الصراحة. الأجواء العيد في الأعياد في المناسبات لا مثيل لها وما كاينش بحالها، لكن هادشي ما كيعرفوه غير الناس اللي هما عايشين مع التجربة هي هذا يصوفي راسو وتيدبر على راسو وتيعاود حياة جديدة، حياة كتبدا شي واحد البلاصة ولا في بلادك أو لا، ولكن كتخرجي كتقلبي على راسك راه كتصدعي في قلب اخر ولا كتبنيها في قلب اخر، ولا لانه الرزق كما كنقولوا حنا كمغربية. كنتبعو فين ما كان. الانسان ملي كيشوف راسو مثلا ما avançاش في بلادو ولا في البلاصة اللي هو راه كيكبر، وكيقول لك تبدا العقوب، تبدا عرفتي بعيدة عن الناس الراحة ولا شي حاجه. المهم كنقول هاد الوليده ما تكون بخير، ولكن الصراحة تيبقاو الاجواء، واخا تتجيني الاجواء هنا وداكشي، ولكن تيبقاو دوك الاجواء، تيبقى داك الحنين وديك سبحان الله ديك اللذة تاع العيد في المغرب راه ما كاينش بحالها. ايوا صافي، هنايا الوالدة كانت خرجت شرات حوايج العيد، وهذا الصباح العيد بالضبط كانت صلاة العيد هذه تاع هذا العام جديده. كانت مشات الوالدة وخويا وولادو صوروا ليا، قلت لهم ضروري تاخذوا لي شي لقطات باش نحطهم في الفيديو نشاركهم مع الناس، نقول لهم انا واخا انا راني هنايا، اللهم بارك، اللهم بارك. القلب والشعور والحنين راه كله هو كاين في المغرب. تبارك الله ما شاء الله، تتعاود الوالدة ولا خويا واحد الكم هائل تبارك الله صلاة العيد هادي في المصلى. ايوا صافي، هنايا عاد غادي تشوفوا اجواء العيد كي قلت لكم في دارنا مع عائلتي. كنتو ماما ليا الخير والخير في ديوركم، درنا هربل. حنا هربل الصراحة اي عيد ما يمكنش، كاينين الناس تيديروا الروز، ولكن حنايا نهار عقلنا على والدينا هربل ضروري في الطبلة تاعت العيد. ايوا صافي، الطبيله حطينا فيها اللي قسم الله، هانتوما تتشوفوا اتاي حاضر وبقوه، المسمن، الكيكه، الحلوه. ايوا ومن بعد عرفتي البنات، انا اللي شافت الفيديو تاعي تقول لي واش بحالي، انا واحد السيده من الناس اللي ما يتذبحش الخروف حتى كيذبح الملك عاد كنذبحو. ملي كنت صغيرة ما نقدرش انا، لانه تبارك الله كاينين شي ناس مع 8 الصباح تيذبحوا، 8 الصباح تتكون 9:30 ل10. جيراننا كانوا حدانا تيشويو déjà القطبان. انا كانت فيا هذيك القاعدة والو، طارت معزة حتى تنشوف الذبيحة في التلفازه وتنشوف الملك ذبح عاد كنذبحو. وبقات لي هذيك القاعدة في عقلي، بقات لي مرسخه. ما عرفتش الا كاينه شي وحده بحالي تقول لي اختي حتى انا فاش كنت هكا، فاش كنت راه وانا لدروكا شتي لدروكا فيا هذيك القاعدة الان. ايوا صافي، هنايا كنت خرجت تنضحكوا مع الدار و الدراري مثل وليدات ولا بنيتي ولاد خويا، يلا قولوا عيد مبارك سعيد، دايرين l'ambiance صراحة وداكشي داز زوين وداز زعما ما شاء الله عليه، وهادشي اللي عطا الله. ايوا المهم كان هذا هو الفيديو. هنا الوالد نتاعي كيضحكوا مع الدراري قجروا عليه. كان هذا هو الفيديو، غادي نخليكم مع التصويرات ومع تتمة الفيديو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، علاش لا، ونقول لكم عيدكم مبارك سعيد، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، لا.